سألته سؤال، قلت له شلون تبت؟ قال بليلة البقت. شلون؟ قال جاي ابوك لبيت، لما عبرت سياجهم نزلت على البيت حسوا بي اهل الدار، فقلت انا بعد انمسكت وذولا اذا مسكوني يقتلوني، يعني لعله يتهموني في قضايا ثانوية وكذا واروح. فانا من حسيت بهم عرفوا انا بالبيت، قلت له الهي اواعدك وعد، اذا سترتني بهاي وعديتها الي انا بعد من التائبين. فسبحان الله حانت مني التفاته مكان مال طيور عندهم كذا، طبيت بي، يقول ماكو يعني اي واحد يجي يشوفك، يعني بس شوية يتمعن بالنظر يشوفك. يمرون يروحون علي، يرجعون يروحون علي، يرجعون، رجليهم تمر علي وما يشوفوني. يقول قلبي انا يخفق واسولف ويا الله بهاي اللحظة، ربي بس هاي، بس عديلي هاي. يقول سبحان الله وما لقوني. بالنتيجة لما دخلوا للبيت اطمئنيت، ركضت ما رحت البيت بعد، رحت وقفت على باب المسجد. منا لما شنو اجى ابو المسجد فتح المسجد الفجر صلاة الصبح، طبيت قلت له خلاص بعد انتهت، الآن أيقنت ما حد بقدك يحبني، ولا أنا الآن لو جاي أقرب الناس إلي قال من ذاك، بس الآن أيقنت ماكو واحد بقدك يحبني، فأنت ما تستاهل واحد يعصيك.